سلام لي زلاف، نصحكم تكونوا بيان كونسونطري معايا باسكو راح نبداو لا كونجوغيزون، راح نبداوها من لا باز. بيغو نديرو طون بار طون، لي طون كامل الاوقات كامل اللي تحقوهم في كاع لي بروغرام بريمير و بيان سور. دونك لو بروميير طون اللي نسحقوه بزاف واللي نشوفوه بزاف سي لو بريزون. لو بريزون واش معناتها لو بريزون لي زونفون؟ لو بريزون كيما راهو مكتوب هو الحاضر، هو اون اكسيون كي باس ماتنون، هو حاجه تصرا دوك. داكور، اون اكسيون معناتها حركه تصرالنا دوكا. كيما نقولوا je révise mes leçons, je révise mes leçons. وقتا je révise mes leçons quand c'est maintenant, dans cet instant. حبي يقول في الحين. d'accord, ça c'est pour le présent et l'explication du présent en général. دوكا نشوفوا comment conjuguer au présent، كيفاش نحولو الى الحاضر. d'accord, donc باسكو علاش كل وقت عنده الطريقه تاع التحويل ديالو، ماشي حاجه واعره، ماشي حاجه اللي تقلقكم. برك لازم تكونوا بيان كونسونطري معايا، سورتو في لا كونجوغيزون. وتاني حاجه اللي دائما نقولها لكم، لا كونجوغيزون لي زيلاف سي ا ابروندر، ا براتيكي اي ا ابروندر. واش معناتها ا ابروندر؟ معناتها نحفظو، و ا براتيكي معناتها ندير لي زيكزارسيس بزاف، ندير التمارينات بزاف باش نتعود على لا كونجوغيزون. شتو كيما الرياضيات سي لا ميم شوز. دونك en général à la base عامة في الفرنسية عندكم 3 جروب دي فيرب، 3 جروب دي فيرب. عندكم 3 مجموعات من الأفعال، 3 مجموعات من الأفعال. داكور، لو بروميير جروب كيما راهو مكتوب دو كوتي، لو بروميير جروب هما الأفعال اللي يخلصوا بالاو ار على فان. شتو الأفعال اللي يخلصوا بالاو ار؟ هادو كامل نقول لهم لي فيرب دو بروميير جروب. غير لو فيرب الي، لو فيرب الي ما ينتميش ليهم. داكور، ركزوا معايا، الافعال كاع اللي يخلصوا بالاو ار هما في البروميير جروب. غير لو فيرب الي هو حاله خاصه ما ينتميش ليهم، ينتمي الى الافعال تاع المجموعه الثالثه. تري بيان. دونك واش قلنا؟ الافعال اللي يخلصوا بالاو ار، حب يقول كي يكونوا ماشي محولين، كي يكونوا ان انفينيتيف يخلصوا بالاو ار، يتحولوا كاع بطريقه واحده، كاع يتحولوا بطريقه واحده. هنا عطيت لكم مثالين، عطيت لكم لو فيرب مارشي يمشي، لو فيرب مانجي ياكلوا. في زوج شوفوا معايا، في زوج باش يخلصوا بالاو ار. تري بيان. دونك حولنا هنايا، حولنا فعل واحد باش تشوفوا الطريقه، باسكو كيما حولنا هذا الفعل كيما كاع الافعال اللي يخلصوا بالاو ار او بريزون. انا نحكيو دوكا غير على الحاضر، انا نحكيو على البريزون، الاوقات الاخرين كاع نساوهم. دونك au présent كاع يتحولوا بطريقه واحده، غير لو فيرب aller كيما قلت لكم. دونك vous avez le verbe marcher يمشي، je marche à la fin. واش درت؟ حطيت الفعل كيما مكتوب، نحيت له لانفينيتيف. واش معناتها لانفينيتيف؟ نحيت له الاو ار اللي مع الاخر، نحيت له هذوك الحرفين اللي يبينوا بلي ما راهوش محول، باسكو انا كي راح نحولو لازم نحيلو لو ار. داكور، دونك je marche tu marches es, il ou elle marche nous marchons ons, vous marchez ez, il avec s marche ent, elle avec s marche ent. هاد نتوما واش تركزوا لي دوكا؟ ركزوا لي مع الاخر تاع الفعل، هذيك هي لا تيرمينيزون اللي لازم نحفظوها. je واش نزيد له tu واش نزيد له اس، il ou elle واش نزيد له nous نزيد له ons، vous نزيد له ez، il ou elle في الجمع حب يقول il ou elle au pluriel نزيد له ent. كيفاش الطريقه ديالي؟ نحي الفعل اللي يخلص بالاو ار، نحي له الاو ار ونزيد له لا تيرمينيزون اللي نكون حفظتها. دونك نتوما واش لازم تحفظوا؟ لازم تحفظوا هاد الحروف اللي راهم مع الاخر اللي هي لا تيرمينيزون اس ان اس زد ان تي. عاودوا مع، قعدوا غير تعاودوا اس ان اس زد ان تي. هذا pour le premier groupe.
لو دوزيام جروب سي بريسك لا ميم شوز، طريقه واحده برك وشنو اللي يتبدل سي لا تيرمينازون. دونك لي فيرب دو دوزيام جروب كيفاش نعرف بلي هاد الفيرب راهو في الدوزيام جروب؟ نشوف مع الاخير اي ار. راكم معايا؟ معناتها الافعال اللي يخلصوا بالاو ار المجموعه الاولى، الافعال اللي يخلصوا بالاي ار المجموعه الثانيه. عطيت لكم مثالين هنايا. لو فيرب فينير حب يقول ينتهي، لو فيرب ريفليشي حب يقول يفكر. دوك حنايا نحولو لو فيرب ريفليشير بمن يخلص لي زونفون، يخلص بالاي ار. واش معناتها؟ معناتها راهو ان فيرب دو دوزيام groupe, un verbe du deuxième groupe. Très bien. Tous les verbes du deuxième groupe se conjuguent de la même façon. جميع الأفعال تاع المجموعة الثانية يتحولوا بطريقة واحدة. Très bien. دونك كيما درت في البروميي جروب نكتب الفعل ديالي كيما راه، نحيلو برك الاي ار اللي مع الاخر. وعلاش نحيها له؟ باسكو الاي ار هذيك توري لي بلي ما راهوش محول، انا كي نحولو نحيها. واش ندير في بلاصتها؟ ندير لا تيرمينيزون اللي راح نحفظها دوكا. دونك je réfléchis is, tu réfléchis is, il ou elle réfléchit it, nous réfléchissons i2s en un s, vous réfléchissez i2s ez, il ou elle avec s réfléchissent i2s ent. Encore une fois, je réfléchis, نحيت الاي ار وزدت الاي اس. tu réfléchis is, il ou elle réfléchit it, nous réfléchissons i2s en un s, vous réfléchissez i2s z, il ou elle avec s réfléchissent i2s ent. وعلاش قلنا هنا هذه برك معلومه بسيطه، هنا il ou elle يتحولوا كيف راهم في سينجولي حب يقول المفرد، هنا il ou elle avec s يتحولوا كيف تاني راهم في البلوريال، على بها زدنا لهم الاس. داكوغ. دونك جميع الافعال اللي تنتهي بالاي ار تتحول بطريقه واحده. داكوغ. اللي هي نحكموا الفعل ديالي نحيلو الاي ار ونزيد له لا تيرمينيزون. انا واش عليا نحفظ هاد لا تيرمينيزون، ما عنديش حل واحد اخر لي زونفون، لازم نحفظ لا تيرمينيزون. il faut apprendre et pratiquer. هذه هي لا كونجوغاسيون، سي apprendre et pratiquer. نحفظ لا تيرمينيزون وماشي نحفظ برك باسكو الحفيظه وحدها ما دير لي والو. نحفظ لا تيرمينيزون باردون وندير تمارين كيما هذوما. نجيب بزاف افعال كيما باغ اكزومبل البروميي جروب كاع الافعال اللي يخلصوا بالاو ار عندكم دونسي، مارشي، فواياجي، ترافايي، كاع هاد الافعال سيحولوهم بنفس الطريقه. verbe finir plutôt les verbes qui se terminent en ir. كيف تجيبوا افعال تاع المجموعه الثانيه وحولوهم بنفس الطريقه باش يدكم تتعود. maintenant on va voir le troisième groupe. كيما قلنا حنايا عندنا ثلاث مجموعات. المجموعه الثالثه هي شويه كومبليكي بارابور لي دو بروميي جروب. وعلاش هي شويه كومبليكي؟ لي فيرب ديالها هما دي فيرب ايريغوليي. واش معناتها دي فيرب ايريغوليي؟ معناتها افعال يتبدلوا. فهمتوا؟ ما عندهمش قاعده واحده لي زونفون، ما عندهمش قاعده نحفظها كيما تاع البروميي ودوزيام جروب. كل فعل عنده الطريقه ديالو، دونك شويه كومبليكي. دونك بروميي جروب يخلصوا بالاو ار، دوزيام جروب يخلصوا بالاي ار، تروازيام جروب لي زونفون كاين اللي يخلصوا بالاي ار كيما سورتير، كاين اللي يخلصوا بالار او كيما prendre، كاين يخلصوا بالواغ كيما هنايا pouvoir، vouloir et ainsi de suite. فهمتوا علاش قلت لكم دي فيرب irrégulier ما عندهمش قاعده؟ وعلاش اسمهم irrégulier؟ ما يتبعوا حتى قاعده، شغل يمشوا هكا وحدهم، كل فعل عنده قاعده ديالو. دونك واش عليا ندير؟ عليا نحفظ الافعال اللي نستعملها كوتيديانمون في البروغرام ديالي. فهمتوني؟ انا عطيت لكم مثال واحد هنايا، والفيديو الجاي ان شاء الله نعطي لكم مجموعه من الافعال تاع لي فيرب irrégulier تاع الفرنسي وتحفظوهم. هذا هو الحل تاع troisième groupe دي فيرب irrégulier هكذا. دونك لو فيرب pouvoir، شوفوا كيش تكتب pouvoir يخلص بالواغ على فان او اي ار. ريغاردي كيفاش التحويل ديالو تبدل كاريمون، تبدل كاع من مقعدش كاع كيما كان. je peux pouvoir ça veut dire انا استطيع. je peux، tu peux، il ou elle peut. ne pouvant
vous pouvez, il avec S peuvent, elle avec S peuvent. دونك واش عليا ندير في المجموعة الثالثة؟ عليا نحفظ مجموعة من الأفعال اللي طيح لي بزاف في الاختبارات ولا في الفروض. فهمتوا لي زونفون؟ دونك en général en français on a 3 groupes. 3 مجموعات. Premier groupe يخلصوا بالER, deuxième groupe يخلصوا بالIR, troisième groupe c'est des verbes irréguliers. Donc هذا هو le présent de l'indicatif. هو الحاضر وهذه هي la conjugaison ديالو لازم عليا نحفظها. D'accord les enfants? Allez à la prochaine, Inch'Allah.